السلام عليكم. وعليكم السلام. ابو كاظم نورنا على هذا الحرق. السلام عليكم اخوان. بالنسبة هذه الحرق، هذا طير ابو لامي اللي مدحته ونزلت به صوتية بجروبنا مال السريع. هذا تفريخ فواز ابو لامي، ابوه طير احمد ابو جراح. هذا اللي نزله فواز بالمزاد واشتراه اخونا عمار القرمشي. والبارحه زرنا عمار القرمشي وطبعا شاله انه طيارين، ما شاء الله فرخ مدلل من وقفه من لوت، يتصفط بلوته محامه طيب كلش، واليوم صار من نصيب اخونا محمد ابو الدين ويستاهل، وان شاء الله نشوف خير. مشكور يا ضياء والله ودي. ونعم الله عليك يا عمار. يستاهلون حلالكم. يستاهلون محمد. وبالنسبة هذا الطير شافه اخونا ابو نور ومفوض، يعني شفناه ما شاء الله شوفتين زينة. والله شاهد البارحة شيرنا على اخونا عمار القرمشي، هو اربعينات، طار طيار يعني دولي، الله شاهد. اللوت من الخواصر لوته وقفه وساوم عليه محمد ويستاهل محمد. طبعا هذا الابو انا العام طاب عليه بهو 68 ومشتريه، ورد اشتراه ابو جراح من عندي. هذا تفريخ ابو لامي، يستاهل ابو لامي ويستاهل محمد وعمار. وهذا المفوض.